اهلا اهلا بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله وفي صحة جيدة. وبما ان الحال سخن اختي ودابا الصيف صيف ان شاء الله وخصنا نبداو نلبسوا صنيدلات ونتهلاو في رجيلاتنا، قلت علاش لا ما نشاركش معكم هذا الروتين العناية بالقدمين. روتين ساهل ماهل وكل شيء عندنا في الدار، يعني كل شيء متوفر في الدار، ما كايناش شي حاجة غالية ولا شي حاجة صعيبة. غادي نشارك معكم هذا الروتين بمكونات بسيطة جدا وسهلة. وقبل اختي من نبدا الفيديو معاك ما تنسيش اختي تخلي لي واحد like الا كان ممكن، ولا كنتي اول مرة تشاهدي القناة ديالي وكيعجبك هذا النوع ديال هذا المحتوى هذا، ما تنسيش ديري لي abonner وتفعلي الجرس وتبارطاجيه مع الناس اللي محتاجين هذا الفيديو باش يستافدوا حتى هما. صافي هذا ما كان البنات، ونبداو الفيديو ديالنا، ما نطولش عليكم، نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. وفي هذا الفيديو اختي غادي نشارك معاك واحد الماسك زوين بزاف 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 للرجلين، وبالخصوص الا كانت عندك الطبيعة ديال الصنداله، الا كانوا كيبقاو لك طبيعة الصنداله وكانوا ولا رجليك كينشفوا لك بزاف بحال الشكل ديالي انا وكيبقاو الطبيعة ديال الصنداله، غنشارك معاك واحد الماسك واعر البنات، واعر.